السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعي الاعزاء، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتلقاكم هذا ال vlog ديالي في اتم الصحة والعافيه. يوم الاحد عملت بعض الانشطة وحبيت نشاركها معكم، انشطة ممتعة الصراحة اللي عندها علاقة بالطبيعة وبالطبخ. Alors كان عندي واحد الورد البلدي عبد الجليل كان جابوا ليا من supermarché، وحاولت نبقى نسقيهم ولكن خفت لي يموتوا، وحده ماتت وحده مازال شوية قابطه، وقلت غادي نجيبوهم للجرده وغادي شرينا لهم، قلنا غادي شوية نحاولوا نحيوهم. كنتمنى واخا راه دابا البرد صعيب باش نحافظوا عليهم، ولكن انا j'y tiens حيت عزيز عليا بزاف الورد البلدي، وقلت طلبت عبد الجليل باش نصوبوهم في الجريدة، منها تكون une petite activité هكا نتحركوا فيها، ومنها ما نضيعوش هاد الوريدات هادو. بكتب اسمك يا حبيبي على الحور العتيق، تكتب اسمي يا حبيبي على رمل الطريق، بكتب اسمك يا حبيبي على الحور العتيق، تكتب اسمي يا حبيبي على رمل الطريق، بكرة بتشتت الدنيا على القصص المجرحة، بيبقى اسمك يا حبيبي واسمي بينمحى، بيبقى اسمك يا حبيبي واسمي بينمحى. بحكي عنك يا حبيبي لأهل الحي، تحكي عني يا حبيبي لنبعة المي، بحكي عنك يا حبيبي لأهل الحي، تحكي عني يا حبيبي لنبعة المي، لما بيدور السهر تحت قناديل المساء، بيحكوا عنك يا حبيبي وأنا بنتساءل، بيحكوا عنك يا حبيبي وأنا بنتساءل. وهديتني وردي فرجيتها لأصحابي، خبيتها بكتابي زرعتها على مخدي، هديتك مزهري لكن تداريها ولا تعتني فيها تضاعت الهدية، وهديتني وردي فرجيتها لأصحابي، خبيتها بكتابي زرعتها على مخدي، هديتك مزهري لكن تداريها ولا تعتني فيها تضاعت الهدية، وهديتني وردي فرجيتها لأصحابي. السلام عليكم متابعي الاعزاء، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتلقاكم هذا الفيديو ديالي في تمام الصحة والعافية. اليوم ان شاء الله جيت لكم بواحد الوصفة خفيفة ظريفة ديال الحليوات تستقبلوا بهم الضيوف ديالكم. شهيت حلوة مغربية، ولا جاو عندنا شي ناس ولا شي حاجة، المهم نلقاو باش نشربوا معاهم كويس داتاي. بقاو معايا، الوصفة سهلة وبسيطة جدا جدا وبمكوناتها هي في المتناول. وبالنسبة للمتابعين ديالي كنحب نشكركم، عندي متابعين الحمد لله جداد ماشي بزاف ولكن اللهم بارك ان شاء الله، من المغرب، من الجزائر، من ايطاليا، من العراق. كنرحب بكم كلكم وكنتمنى انكم تشاركوا في القناة باش تشجعوني ان شاء الله ويبقاو دائما الوصفات ديالي يوصلوكم. المبدأ ديالي دائما هو ان يكون وصفات بمكونات سهلة وبسيطة، تكون سهلة في التحضير. اذا بقاو معايا باش نوريكم الوصفة ديال اليوم. الوصفة ديالنا اليوم ان شاء الله حليوات حريشات صغيورين. المكونات ديالهم: نص كاس ديال الزيت، دائما كندير زيت البلديه، نص كاس ديال الحليب، تقدروا ديروا الزيت العادية النباتية ماشي مشكل، 3 الكيسان ديال السميده رقيقه اللي كنصوبوا بها الحرشه، خمارة، شوية د الملحة، نص كاس ديال السكر، بيضة، والتزيين غادي ندير chocolat noir 72 ولا شوية د الكركاع وال confiture ديال التوت. هذا صوباتو لي اختي وصيفطاتو لي وكنشكرها من هذا المنبر، وبقاو معايا. اذا بكل سهولة في اناء كنخلطوا جميع المكونات. كنبداو بالنواشف، كنضيفوا عليهم البيضة وزيته بلديه وكنخلطوهم مزيان، وكنبقاو نزيدوا الحليب بشوية بشوية الى ان تيبان لينا القوام ديالها تجمع مزيان. كنبداو نشكلو في كويرات، كندوزوهم في السميده وكنبداو نحطوهم في اللاطه بالوحدة بالوحدة الى كنتهيو من الكمية اللي عندنا. الكمية عطات معايا هاد اللاطه هادي، وغادي نبدا. قلت لعبد الجليل خصني شي حاجة باش ندير فيهم واحد الحفيرات متساويين. جبت هاد القرعة ديال l'apéritif، غادي نبدا نضغط ضغيطه صغيرة، حيت من بعد غادي نزينهم بالشوكولا ان شاء الله، وغادي نزينهم حتى بالشوكولا والكركاع، وغادي نزينهم بال confiture اللي مديوره في الدار في البيت. غادي نستمر هكا غادي نكملهم. بقاو معايا تتشوفوا الشكل النهائي. غادي ندخلهم دابا مباشرة للفران ان شاء الله. الاثناء راني شعلت الفران ودرتو على درجه حرارة مرتفعة، وغادي ندخلوهم نبقى مقابلهم ان شاء الله حتى غادي يطيبوا. وضعت على النار au bain-marie هاد الشوكولا باش يذوب ويكون واجد ان شاء الله ملي يخرجوا ليا الحليوات. انا خرجت الحليوات ديالي ما شاء الله محمرين غزالين مفكعين، وغادي نديكوريهم بجوج الاشكال. الاولى كيف ما قلت لكم بالشوكولا والكركاع، والثانية ب la confiture كوك. اذا بسم الله نبداو كنوضعوا بهذا الشكل chocolat au milieu. غادي نديرو مشاهدي الاعزاء، ما بقى لي الا نختم معكم ال vlog ديال يوم الاحد. كنتمنى نتوما تكونوا دوزتوا نهاية اسبوع موفقة، وكنتمنى لكم بداية اسبوع موفقة كذلك. وحاولوا تجربوا هذه الحلوة. ودابا غادي ندوزوا للفترة ديال التذوق. الشوق. وفي ايام العتاب، ايام المودة اللي كان البلاني، وجاني الفراق تنديمي والعمر طوال وزاد من حاني. يا مرسول الغرام وصل بريام طال غياب. الجليل بكل مصداقية، عطينا رايك، شكون اللي غتبدا، ديال la confiture ولا ديال الشوكولا؟ قول لي، عطيني رايك. حشيشه بحال في المغرب. انا كيعجبني الشكلاط، اختاري ديال الشكلاط. غزاله غزاله غزاله. كنتمنى انكم تجربوها. عبد الجليل رجعت ياكل عاوتاني. خليتكم على خير.